تثير قضايا السلوك الجنسي جدلا شديدا في مختلف المجتمعات لما تمسه من طيف واسع من المعتقدات الفردية والعادات والتقاليد الجمعية، وعلى اختلاف الأحكام التي تطلقها مختلف الأنظمة الحاكمة دينية كانت أم مدنية. نسعى كغيرنا من المواقع والمصادر العلمية إلى توخي الحياد والموضوعية في نقل الأبحاث التي تتعلق بهذا الشأن إليكم. يشير مصطلح المثلية الجنسية إلى انجذاب الفرد وميوله جنسيا وعاطفيا إلى فرد آخر من الجنس نفسه، مع ملاحظة أن هذا الفرد قد ينجذب بصورة ضئيلة أو معدومة إلى أفراد الجنس الآخر. وسنتطرق في هذا المقال إلى محتوى مجموعة من الأوراق العلمية التي بحثت في العلاقة بين المثلية الجنسية وبعض العوامل الوراثية وفوق الوراثية. فقد أظهرت إحدى الدراسات على التوائم الحقيقية أن وجود أخ مثلي من التوأم يمنح الآخر احتمالا بأن يكون مثليا أيضا بنسبة 20%. ولأن البحث لم ينتهي باحتمال 100% لميول الأخ التوأم، اعتقد الباحثون بأن العوامل البيئية دورا في ذلك، وهذا ما دفعهم لدراسة ما يسمى بتأثير الأخ الأكبر، والذي يفترض أن كل ابن مثلي في عائلة ما يرفع احتمال أن يكون أخوه الأصغر منه مثليا بنسبة 33%. أما عن تفسير هذه النتيجة فما يزال مجهولا، إلا أن إحدى الفرضيات تقول بأن الجهاز المناعي للأم يتصدى لمستضادات بين قوسين جزيئات تحرض المناعة عند الذكور ويغير بالنتيجة من تطور الجنين. وللتأكد من إمكانية تأثير البيئة بالمورثات، قام الباحث فيلاين بدراسة المواقع الفوق وراثية بين قوسين، وهي مواقع من المادة الوراثية DNA قادرة على إحداث تغيير في عمل المورثة والنمط الظاهري لها من دون أن تحدث أي تغيير في تسلسل النيكلوتيدات والمعلومات التي تحملها المورثة، حيث يمكن لهذه العوامل فوق الوراثية أن تنتقل إلى الأبناء، لكنها قابلة للتغيير بتأثير العوامل البيئية كالتدخين، وليس بالضرورة أن تكون مشتركة بين التوائم الحقيقية. جمع الباحثون عينات ال DNA من لعاب 10 توائم حقيقية كلا الأخوين فيها مثلي، و37 توأما حقيقي أحد الأخوين فيها فقط مثلي، فكانت النتيجة وجود 5 مواقع فوق مورثية مشتركة وشائعة بين المثليين، وهذا ما يرجح وجود علاقة بين السلوك الجنسي والوراثة الفوقية. لكن الباحث فيلاين يؤكد أن هذه الدراسات ما تزال قاصرة عن إعطاء إثبات علمي كاف لعلاقة مباشرة بين المواقع فوق الوراثية والتعرض لعوامل بيئية معينة، مما ينتهي بالسلوك مثلي. كما تختلف المواقع الفوق وراثية بين نسج الجسم المختلفة، ويعتقد أن تلك الموجودة في خلايا الدماغ هي على الأرجح ذات صلة بالسلوك الجنسي للفرد. أما الإحصائي المختص بالوراثة توك نوغن فقد طور خوارزمية تتبع تكرار المواقع فوق المورثية ال5 للتأكد من أثرها على السلوك الجنسي، لكن هذه الدراسة يجب أن تطبق على الكثير من التوائم في مجتمعات مختلفة حتى يتم التأكد منها، إذ إن الارتباطات المكتشفة عبر دراسات صغيرة التعداد غالبا ما تندثر عند اختبارها على نطاقات أوسع. وتجدر الإشارة إلى أن هذه الخوارزميات استطاعت توقع الميول المثلية بشكل جيد لحوالي 67% من الرجال في الدراسة. ويذكر أن هذه الدراسة نوقشت في اجتماع الجمعية الأمريكية للوراثيات البشرية سابقا في الشهر الجاري. من جهة أخرى، وبحسب رأي باحثين، فإن هذا الارتباط الوراثي بالسلوك الجنسي والذي يقدم نظرة ضحلة عن آلية السلوك الجنسي لا يجعلنا نستنبط الكثير من المواقع الفوق وراثية. فقد وجدوا أن إحدى المواقع ال5 اقترن بالجهاز المناعي، والثاني بتطور الدماغ،
والثالث المتبقية غير مقترنة بأي مورثة. ومن جانب ثالث، يقول اختصاصي الوراثة والتطور ويليام ريك بأننا لا نعلم بوجود مورثة معينة مسؤولة عن السلوك الجنسي المثلي، ولو كانت موجودة لنالت دراسات مكثفة من خضم الدراسات التي تبحث في الذخيرة الوراثية بين قوسين الجينوم لإبراز التباينات التي يشترك فيها المثليين. أبرز هذه الدراسات أجراها باحث الوراثيات آلان ساندرس. تناولت هذه الدراسة 409 توأما مثلي، منهم توائم حقيقية ومنهم توائم كاذبة، وكانت النتيجة بأن هؤلاء المثليين يشتركون بمنطقتين من الجينوم في الصبغ X والصبغ الثامن، وما تزال الدراسات قائمة لتحديد أي المواقع من هذين الصبغيين هي المسؤولة عن السلوك الجنسي. وتستمر دراسات العلماء للبحث عن فهم أفضل للسلوك المثلي وأصوله الوراثية والتطورية.